يا طالب مني كلام بما فات، خذ من جديد القول واترك قديمة، لولا الحزن ما بان طعم المسرات، ولولا الفقر ما صار للمال قيمة. أنا أشهد. ولولا الردى ما كان للطيب نوهات، والشمس تحجبها عن الأرض غيمة. لا تقضي العمر بين المراوات، في الحرب أحد أمرين، فوز أو هزيمة. عش يومك الحاضر وما فات بك مات، واغنم زمانك قبل يطوي بريمه. واسمع كلامي لا عدمتك وقل هات، واعطيك حكمة من يوصي نديمه. ما من كبر لكن قريت الكتابات، وعرفت جزل القول واعرف سقيمة. لا جاك ضيف من بعيد المسافات، قل مرحبا واجزل وزد بالحشيمة، وجد له بما تملك بكل المجالات، وفي خدمته خلك بنفس كريمة، وفي رفقتك رافز رجال المروات، وبالك ترافز من يشاور حريمه. رافز رجال تنفعك في الملمات، عونك علاجه من زمانك ثليمه، ومن طابلك طبله وزد بالمجازات، ما ينكر المعروف غير البهيمة. وجز لك الموضوع في 5 كلمات، كلمات يشرحها الفهيم الفهيمه. خف خالتك، طع والدك، انكر الذات، ووصل الرحم والجار أكبر غنيمة. وإذا بدالك من زمانك معاناة، شكوى لغير الله ظلم وظليمة. ما شاء الله، صح لسانك، ما شاء الله.